الحمد لله الحمد لله ما حدا صاب شيء، لأنه رب العالمين هي إرادته العالمين. الشي بيكتب ما حدا يموت، الكاتب له يموت. اخواتي كتب لهم 3 ماتوا، الله يرحمهم ربنا الشهداء. آمين. اختي كان معي، قلت لها تعي بركي جنبي، ما بركت، ما ردت على كلامي، لانه رب العالمين كاتب لها تموت، كاتب لها تروح على الجنة. انت ايش صابك؟ ما حدا انفتح هيك كل راسي واسعفوني. إيه ما متت طيب؟ هي انه رب العالمين رادته. رب العالمين ايش بيكتب؟ اللي بده يموت واللي بده يعيش، هي إرادة الواحد. إن شاء الله نحن هون صامدون، صامدون إلى الأبد هون إن شاء الله. حلب إلنا إلنا، مو بشار، مو بشار. إن شاء الله بشار تحصل مايك إن شاء الله. يا عيني عليك.